السلام عليكم الخوت، نتمنى كلشي يكون بخير على خير. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشرح لكم واحد الموقع اللي هو هذا، واللي من خلاله غادي تستطيع انك تصايب code-barres لشي رابط ديال شي قناة ديالك او شي موقع، وحتى numéro التليفون ديرو على شكل code-barres. يكفي ان بنادم يسكان داك ال code-barres ويخرج نيشان في numéro التليفون ديالك. واللي زوينة فيه ان حتى texte ممكن ولا شي كتابه ممكن انك تحطها وتردها على شكل code-barres. ندوزو مباشرة للشرح الموقع. تفضلوا. الى عجبك الفيديو ما تنساش partager مع صحابك ومع الناس اللي عزاز عليك، وخلي شي like وشي commentaire زوين بحالك. السلام عليكم. اذا الخوت، الموقع هو هذا، كيخرج لنا بهذه الواجهة هذه. نرجعوا لبلاصه الخدمة. هنايا عطاك بعدا اول حاجة هنا نذكر بها بانه تدعم حتى اللغة العربيه، يعني ممكن انك تخدم باللغة العربيه. نرجعوا français باش ولفنا نخدموا français، واخا العربية تبقى احسن لغه، لغة الام، لغة القران الكريم. هنايا عطاك texte، الى عندك شي نص بغيتي تحولو ل code-barres، email يعني تسكاني يطلع الجيميل ديالك، numéro التليفون. نرجعو حنا ل lien بعدا، نديرو شي رابط، نختار رابط القناة ديالي، بسم الله، نديرو له coller هنا في بلاصة الرابط. هنا كوليناه، هنا تعطيك تسيليكسيوني اللون اللي بغيتي. انا كنفضل يبقى اللون الابيض ولا الاحمر باش يبقى يبان اكثر احترافية. هنا الى عندك شي تصويره بغيتي تزيدها ولا شي لوغو في ال code-barres تزيدها، انا ما بغيتش نزيدها. ولا نزيدوها باش تبان نيت سميتو، باش اللي بغى يخدم بالتصويره، واخا انا كنفضل تبقى بلا تصويره. ها هي واحد اللوغو، واخا غادي يجينا صغير على لحقاش ما عبروش على حسابو. هنا كتجي لهاد personnaliser style، كتعزل ال style اللي بغيتي يكون فيه ال code-barres ديالك. بغيتي هذا، بغيتي مثلا هذا بالنقاط، كدير créer mon code. Voilà، ها هو وجانا داك اللوغو اللي حطيته، هو كي كتشوفوه صغير هنايا. ال code-barres ديالنا هو واجد. اش نقول لكم، نسكانيوه باش نديرو test. خليكم معنا نسكانيوه. وكيف قلنا حتى ال texte ممكن دير شي نص ويحولوك ل code-barres، حتى هو نجربوه ونسكانيوه. ايوا نحيد هاد اللوغو هذا، صراحة انا ما عجبنيش نخلي هاد اللوغو لحقاش جاي صغير، كون جات شي تصويره هكا كبيرة شوية غتكون حسن. نروتيريو اللوغو من هنا، كيتروتيرا خلاص. Créer mon code، voilà هو. نعاودو نسكانيوه ونشوفو كيفاش غادي يجينا. بسم الله، حنا نسكانيوه دابا. Voilà ها هو عطانا ال texte. وبالمناسبة ما تنساش الصلاة على النبي في أي وقت وفي أي حين، بالخصوص يوم الجمعة. نعاودو نجربو numéro التليفون. أنا غادي ندير واحد النمرة ديالي كانت عندي قديمة. لا بلا ما نكملوها ماشي مشكل. المهم ها هي نمرة التليفون، نفس العملية، نشونجيو ال style شوية، نجربو هذا. Créer mon code، هو هذا الكود ديالنا. نعاودو نسكانيوه حتى هو. Voilà وعطانا النمرة. اذا الخوت الموقع ديالنا هو هذا. نتمنى يكون الشرح عجبكم، وما تنساوش تخليو commentaire زوين بحالكم وتبارطاجيو القناة، واخا تنغبروا سمحوا لينا. تهلاو في راسكم، السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.